سليم الفهري. مسلسلاتك يمكن أحسن مسلسلات صورت في تونس. خدمتك ياسر professionnelle، غيرت المشهد الإعلامي التونسي. سامي، أنت تو في الحبس، يشنقوك ولادك في السب.